السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيسعدني أكون معكم زملاء وزميلات الكرام بالمحاضرة الأخيرة من سلسلة All About Bonding in Dentistry. محاضرة إن شاء الله راح نتكلم عن Universal Bonding. خلونا نبدأ. يسعدني أنه أكون معكم مجددا زملاء وزميلات الكرام بالمحاضرة الأخيرة من سلسلة All About Bonding in Dentistry، واللي حتتناول إن شاء الله الحديث على Universal Bond. بداية بدي أذكركم باللايك، بالكومنت، بالشير والسبسكرايب، لأنه هذا بيساعدنا على أنه ينتشر الفيديو ويصل لأكبر عدد من الزملاء. أريد أيضا التنويه لأنه عديد الأسئلة، عديد الاستفسارات عم تجيني على الخاص. أنا أفضل أن تكون في مكانها في التعليقات لحتى يستفيد الجميع من هاي الاستفسارات والإجابات عليها. هلا بالنسبة لليونيفرسال بوند، اليونيفرسال بوند طبعا هو نوع من أنواع البوند ما فينا نعتبره جيل بحد ذاته، هو ينتمي مثل ما حكيت من قبل لعدة أجيال، ممكن يكون من الجيل السابع أو الثامن بشكل أساسي. وأيضا من الخطأ أنه نقول أنه اليونيفرسال بوند هو الجيل الثامن. خلونا نشوف شو المواصفات يلي لازم تتوفر بالبوند لكي يسمى بيونيفرسال بوند. أول شيء لازم يكون اليونيفرسال بوند شغال على التقنيتين، يعني ممكن أنه يكون سيلف إيتش وممكن يكون إيتش أند رينز أو توتال إيتش. النقطة الثانية هي أنه لازم يحوي برايمر بالنسبة للإندايركت ريستوريشنز. هون بدي وقف شوي وأحكي عن هذا الموضوع. نحن مثل ما شفنا عملية البوند بشكل عام هي عملية تتطلب تخريش السطح اللي بدنا نعمل البوند عليه، ومن ثم عمل برايمينج لحتى نقلل من إجهاد وتوتر السطح، ومن ثم الأدهيزيف لعملية الأدهيجن اللي هي الهدف بالنهاية. مع الاندايركت ريستوريشنز كان في مشكلة إنه نحن البرايمر المستخدم سواء مع الميتال والزيركونيا ريستوريشنز أو مع الجلاس سيراميك ريستوريشنز كان في مشكلة إنه البرايمر هذا بيتخرب عندما يكون موجود في وسط حمضي، ونحن بنعرف إنه البوند الوان بوتل سيستم بشكل عام يحوي أسيديك مونيمرز. فمن هون كانت المشكلة إنه كيف نعمل بوند بيحوي برايمر يغنيني عن خطوة البرايمينج على الاندايركت ريستوريشنز. الشركة الرائدة كانت في البداية هي شركة كوراراي مع الكلير فيل يونيفرسال بوند. دخلوا ال 10 MDB اللي هو عبارة عن برايمر مع الزيركونيا والميتال ريستوريشنز، وبالتالي ادعوا انه نحن بهي الطريقة صار استغنينا عن الحاجة لعمل برايمينج على هاي الريستوريشنز. وبعد هيك ظهرت مجموعة من الشركات، دنسبلاي عملت البينتا تكنيك أو تكنولوجي، ومثل ما شفنا توكوياما عملت ال 3D SR أو Self Reinforcing، وكل شركة صار عندها يعني تكنولوجي خاص فيها بالنسبة لموضوع البرايمينج على مستوى الميتال والزيركونيا ريستوريشنز. ضل في عندنا مشكلة اللي هي الجلاس سيراميكس، والجلاس سيراميكس نحن بنعرف إنه البرايمر تبعها هو السايلن، والسايلن مشكلة إنه بيتخرب بسرعة بوجود حمض بوسط حمضي ومائي. فكان من الصعب الحقيقة إنه نوصل لصيغة فيها كل هاي المواصفات. بطبيعة الحال هناك بعض الشركات مثل السكوتش بوند 3M يونيفرسال بتدعي إنه السايلن موجود، وفي مجموعة من البوندز اللي راح نشوفها هلأ موجود السايلن. بس للأمانة كل الاستاديز بتأكد على نقطة إنه حتى مع وجود السايلن في البوند من المحبذ عمل السايلن كخطوة مفصلة في البرايمينج مع الجلاس سيراميك ريستوريشنز. النقطة الثالثة اللي لازم تتوفر باليونيفرسال بوند هو إنه يكون متوافق مع اللايت كيور والدول كيور والسيلف كيور سيمنتس. فهي نقطة مهم جدا يعرفوها الزملاء بالنسبة للكومباتيبيليتي مع خاصة الدول كيور والسيلف كيور سيمنت. البوند بشكل عام ما في مشكلة بإنه يرتبط مع لايت كيور سيمنتس، المشكلة إنه دول كيور سيمنت والسيلف كيور سيمنتس وحتى السيلف كيور كومبوزيت ما ترتبط مع الادهيزيف يلي البي اتش تبعه الاسيديتي اقل من 2.5 تقريبا الى 3. مع الاسيديتي المنخفضه هي او البي اتش المنخفض هذا بيتعذر على السيمنت انه يلتصق، وهي نقطه مهم جدا نعرفها مشان ما نخلط الامر. لما نتعامل مع دول كيور سيمنت لازم نعرف البوند اللي عم نستعمله بالضبط هل هو متوافق ولا لا.
راح أستعرض الآن أنا مجموعة أو 3 مجموعات من خلالها نتكلم عن المواصفات ال3 هون وتوفرهم بالبوندز الموجودة في الماركت، لحتى يسهل على الزملاء يكونوا عارفين بالضبط البوند اللي عم يشتغلوا عليه، لحتى يكونوا واضحين عم يتعاملوا مع البوند الموجود عندهم، يعرفوا بالضبط الاستخدامات الممكنة معه. طبعا كل البوندز اللي أنا وضعتها الآن هي بوندز محترمة من شركات ممتازة، وبوندز يعتبر ممكن تحقيق أفضل نتائج سريرية معها. هذه طبعا كليرفيل مثل ما حكيت شركة كولاراي دخلت، هي أول من دخل 10 MDB كبرايمر مع الاندايركت ريستوريشنز. طيب الطائفة الأولى من البوندز اللي راح استعرضها هي لايت كيور بوندز. لايت كيور حصرا يعني لا ما ممكن تتصلب إلا باللايت، تشتغل سيلف إيتش، تشتغل إيتش أند رينز، تحوي برايمر، بس برايمر مع الميتال والزيركونيا فقط. يعني فيها برايمر ممكن 10 MDB، ممكن أنواع أخرى مثل ما قلنا البينتا وغيرها. هاي الطائفة compatible with dual cure cement. يعني عم نحكي عن بوندز، طبعا الأول بوند من بيسكو بوند بيمتاز بقوامه الرقيق اللي بيتيح اندخاله بشكل ممتاز في البورز اللي عم نعملها. عنا التتريك ان بوند من ايفوكلار ايضا متواجد على شكل فيفا بين، وايضا على شكل بوتل، ايضا بوند ممتاز وتواجد بقوه في الماركت. عندنا الجلوما بوند يونيفرسال كمان كان من اوائل الشركات اللي دخلت البرايمر على مع الاندايركت ريستوريشنز. والفوتشورا بوند يو من فوكو. طبعا الفوتشورا بوند يو ممكن نعتبره لايت كيور دول كيور، يعني ممكن يتابع تصليبه مع بدون لايت، ومن هون بقى ممكن يكون استخدامه جيد بالمناطق العميقة مع الحفر العميقة. فإذا المجموعة الأولى هي سيلف إيتش تكنيك، توتال إيتش تكنيك، لكن لايت كيور بشكل أساسي متوافقين مع الدول كيور سيمنتس، لكن هم ما بيحتاجوا برايمينج مع الاندايركت ريستوريشن، المعدن والزركونيا حصرا، ما فيهم سايلنت. الطائفة الثانية هي طائفة سيلف إيتش وتوتال إيتش تكنيك، بتحقق الشرط الأول، والشرط الثاني بتحققه من ناحية الجلاس سيراميك ومن ناحية الميتال والزركونيا، بمعنى أنه فيها سايلنت وفيها أيضا برايمر مع الميتال أو الزركونيا whatever، مع الديسبلاي البينتا 10 MDB مع السكوتش بوند. عندنا الوان كوت من شركة كولتن، عندنا الكلير فيل من كولاراي مثل 10 MDB، وعندنا الفيوتشر بوند ام بلس. فهدول كلهم يعني اختلافا عن المجموعة الأولى هو إنه هن بيشتغلوا على الجلاس سيراميك لأنه فيهم سايلنت. هاي المجموعة فيها البي اتش أقل من 2.5، ولذلك هي ما بتتوافق مع الدول كيور سيمنت، بس بالإمكان جعل تصلبهم دول كيور، وبالإمكان جعلهم متوافقين مع الدول كيور سيمنت لما بينمزجوا مع اكتيفيتور خاص بتتيحه الشركة، مثل ما أننا شايفين مثلا الكلير فيل هذا دول كيور اكتيفيتور، الادهيز من ايفوكلار، عندنا سكوتش بوند مثلا من 3M. هدول كلهم بيتيحوا اكتيفيتور بحيث يخلي البوند يونيفرسال تبعهم ممكن يصير دول كيور بوند ويتوافق مع الدول كيور سيمنت. مع هاي المجموعة بدنا نستثني بس السكوتش بوند 3M وكلير فيل كولاراي. هدول الاثنين هم مع الدول كيور سيمنت محتاجين الاكتيفيتور مثل ما قلنا، مع مثل البوندز الباقي اللي حكيناها ضمن هاي المجموعة، لكن لما بنشتغل مع دول كيور سيمنت من نفس الشركة تبعهم ما بيحتاجوا اكتيفيتور. يعني الشركة عاملة نوع من الكيمستري اللي بيخلي البوند تبعهم يشتغل مع الدول سيمنت تبعهم من دون الحاجة للاكتيفيتور. بس لو استخدمناها مع دول كيور سيمنت من شركات تانية فاحنا محتاجين لاكتيفيتور. اخر شيء بدي احكي عنه هو اليونيفرسال بوند. اليونيفرسال بوند من شركة توكوياما فينا نعتبره البوند يمكن الوحيد في الماركت اللي ممكن تنطبق عليه كل مواصفات اليونيفرسال بوند. هو بيشتغل مع التوتال ايتش تكنيك، بيشتغل مع السيلف ايتش تكنيك، في سايلنت، في 10 MDB، وبالتالي ممكن انه نعتبر انه
هو compatible مع ال indirect restoration سواء الميتال أو الزركونيا أو الجلاس سيراميك من دون الحاجة إلى أعمل برايمر عليهم. وإن كان مثل ما ذكرت مع الجلاس سيراميك تحديدا محبذ دائما نستخدم السايلين حتى مع البونز اللي تدعي انه السايلين موجود. طبعا ميزة الشركة هي انه بحكم انه السايلين بيتخرب بالحمض والمي مما يعرضه لكتير يكون مفعوله قليل، هي عملت عبوتين وبالتالي صار بالامكان ان المزج والتطبيق مباشرة، وبالتالي الحفاظ والاستفادة من السايلين بحيث ما يتخرب مع وجوده ضمن acidic monomers. وأيضا هذا البوند دول كيور، حتى مش دول كيور، هذا البوند هو الوحيد اللي سيلف كيور، يعني ما بيحتاج لايت عشان نفرق بين الدول والسيلف. دول كيور هو بوند محتاج لايت ليبدأ تفاعله وبيكمل هو بيصلب نفسه، لكن السيلف كيور معناه أنه هو بيتصلب كيميائيا بشكل كامل. وأيضا هو متوافق مع الدول كيور سيمنت. ف يعني ميزة هذا البوند أنه ممكن استخدامه بحفر عميقة، على عكس المجموعة الأولى اللي قلت أنه هي لايت كيور، مجموعة ممتازة كبوند لكن نشتغلها مع لايت كيور، وبالتالي في مناطق عميقة أو انترا كانال مثلا مع الفايبر بوست راح يكون متعذر أنه نحصل على تصليب كافي. مع هاي النوع من البوندز بنحتاج اكتيفيتور لحتى نجعلها دول كيور، ممكن وقتها استخدامها في مناطق عميقة أو انترا كانال. مع التوكوياما مع يونيفرسال بوند من توكوياما مثل ما حكينا يعني معظم المشاكل تنحل. هيك بتكون انتهت المحاضرة. بتمنى أنه كانت مفيدة. بتشكر إصغائكم، دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بتمنى أنه سلسلة All About Bonding كانت مفيدة للجميع. طبعا السلسلة تتضمن فيديوهين يتعلقان بالخطوات العملية للبوند، قسمناها ل10 خطوات وحكينا تيب عن كل خطوة، وبعد هيك تكلمنا عبر 6 محاضرات على الجانب النظري للبوند للتعمق ولفهمه بشكل أكبر. والحقيقة أنه من المهم جدا أنه دائما نحن نكون أوفياء للمسؤولية اللي ملقاة علينا كأطباء أسنان أمام أنفسنا، أمام المرضى اللي عم يوثقوا فينا، بامتلاك دائما المعرفة الكافية والخبرات اللازمة وتحسين وتحديث معلوماتنا دائما لإعطاء المريض أفضل النتائج. نلتقي إن شاء الله الأسبوع القادم في توبيك جديد. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.